المهم دابا ندوزو لا كيسيون 6. درنا لا كيسيون 5 اللي قالك اكسبريمي فيه في اون فونكسيون دو ار 1 و ار 2 لقيناها. دابا ندوزو 6 لا كيسيون 6 قالك اكسبريمي في ام اون فونكسيون دي كوردوني بولار يعني بار و تيتا. متفقين ولا لا؟ ها هو باقي الشكل ديالي اللي رسمت دابا هو هذا، وباقي لا فورم ديال لو شون كي لقيتو ها هو كلشي عندي هنا. دابا خصنا ار و تيتا، يعني نديرو لا كيسيون 6 هنايا. عندي في او بوين ام حسبتها قلنا لامدا سور 2 بي ايبسيلون 0 ln دو ار 2 سور ار 1. كيفاش غادي ندخل تيتا في الهضره، كيفاش غادي سو ديباراسي من هاد ار 1 ار 2. المهم غادي نبداو دابا. ار هي هذه من هنا لهنا، ار 1 هي هذه، و ار 2 هي هذه. عندك شي فكره كيفاش نحيدو هادشي؟ و تيتا هي هذه. باش نتاكد من ان تيتا هي هذه، تيتا هي هذه، هذه هي تيتا. واش بالك كيفاش نقدر نتهنى من هادشي؟ ما نكذبش عليك باقي ما طاحش عليه الفكره كيفاش نتهنى منهم، ولكن او ميم طون جاتني واحد ليدي اللي ما عرفتش واش كلكم درتوها، ديال داك سميتو واش كيقولوا ليه دي بول الكتريك. لو دي بول الكتريك كتكون هاد لو بوين ام تري لوان وهادو دو شارج، وحده هنا وحده هنا. وكيفاش كنتهناو منيت من هاد ار 1 و ار 2 كندير واحد لا ميثود. هاد لا ميثود اللي كندير سهله، اللي هي او ام. كنخدم بالمتجهات، متفقين ولا لا؟ متجهه او ام شحال كتساوي متجهه او ام كتساوي هاد او ام كتساوي، غادي ندخل من هنايا او هادي. لكن كيفاش غندخلهم بجوج ما عرفتش، نسيت نتفكر كيفاش كتدخلهم بجوج. صافي تفكرت كتبدا من او 2 مثلا، او 2 او 1 او 1 ام. او 1 ام هي شحال؟ هي او 1 او بلس او ان. متفقين ولا لا؟ ياك. دونك لا نورم ديال او 1 ام اللي هو شحال؟ اللي هو ار 1 كيساوي لا نورم ديال هادشي. لا نورم ديال هادشي هو لا نورم ديال الاولى او 1 او كاري بلس لا نورم ديال الثانيه او ام au carré plus 2 fois O1O fois OM fois cosinus ديال الزاوية بيناتهم، ما بين هادي، ما بين O1O و OM. هادي هي تيتا، كوسينوس دو تيتا. متفقين؟ ولكن هادشي كامل او كاري. هنا ليك او كاري اللي كتعطيك هادشي. متفقين؟ هادي هي شحال؟ او ان دي هي دي سور دو لو تو او كاري، فهمتيني؟ وهادي هي شحال؟ ار او كاري بلس 2 في دي سور 2 في ار في كوسينوس دو تيتا. دونك ار 1 صبت ار 1 هي شحال؟ هي دي سور 2 او كاري بلس d fois r cosinus θ plus r au carré بحال ما هكا. r1 r2 غنصيبها بالميم بحالها d sur 2 au carré plus، لا هنا قبيله كانت بلس هنا غتولي موان d fois r cosinus de θ plus r au carré
à la puissance 1 demi. Donc صبت R1 و R2 en fonction de θ و R. ولكن نقدو مثلا نسو ديباغاساو تمن دي. كيفاش غنقدر نتهنى تمن دي؟ غادي نutiliser le fait que D est très inférieur devant R. On va dire un développement limité. Le développement limité consiste à quoi? Consiste باللي نفكروا غادي نعمل باش نعمل ب R كاري نعمل ب R كاري باش تولي R. غنعمل ب R كاري قمنا نعمل ب R كاري واش تعطيني R كاري لا نشوف هما باش طلبوها بفونكسيون دو R و θ R و θ ما خاصش دي يبقى في الهضره ولكن دي بقى ليا في الهضره كيفاش غنتهنى من هاد دي كتفهمني ياك تفهم هادشي اللي درت كيفاش غنتهنى من دي كيفاش غنتهنى منه خاصني نتهنى منه كيفاش peut-être يبقى دي في الهضره حيت هما دي غير كونستانت ار و θ هما لي فاريابل هادشي علاش هما قال لكم فونكسيون دي فاريابل ار و θ متفقين ولا لا الوغ غنعوض بهم كيف ما لقيت في او بوين ام هي لامدا سور 2 بي ايبسيلون 0 ln دو اتا ln دو r2 على r1 r2 r1 بجوجهم فيهم لاغاسين نخرجها برا وتخرج ب 1 دومي يعني هنا غتولي 1 كار 1 quart R2 هي شحال D sur 2 au carré moins DR cosinus θ plus R au carré voilà D sur 2 au carré plus DR cosinus θ plus R au carré هذه لا فورم هنا 1 quart تفقين هذه لا فورم اللي طلبوا منكم en fonction de R و θ المهم عقلوا على هاد لي كالكول هذه كتسمى تيوريم دو كوشي ماشي كوشي اللي كتعرفوا في الماط واحد كوشي عربي هذا عالم عربي نشوف لا كيسيون درنا لا كيسيون 6 نشوف لا كيسيون 7 لا كيسيون 7 اش كتقول indiquer la nature des traces dans le plan x o y des surfaces équipotentielles autre que V égale à 0 يعني ملي كتسمع لي سيرفاس équipotentiel moi شنو هما لي سيرفاس équipotentiel هما لي سيرفاس ايغال بوتونسيال ايكوي يعني لي بوتونسيال كتكون فيهم كونستون بوتونسيال يعني في ايغال كونستون وكيف ما كنعرفوا دونك اش غيكون لي سيرفاس ايكويبوتونسيال يعني دي دو في مثلا سور دي دو ار غتكون كونستونت غتكون زيرو ياك و 1 سور ار دي دو في سور دي دو θ حتى هي زيرو يعني غادي نحل هاد لي زيكواسيون هاد لي زيكواسيون سكي في اشنو ولا غادي يعطيك هادشي المهم هنا قلنا في égale à constante, ça implique quoi? Ça implique que lambda sur 4pi epsilon 0 ln de d sur 2 au carré moins dr cosinus θ plus r carré d sur 2 au carré plus dr cosinus θ هادشي راه مساهلش égale à une constante. Ça implique quoi? غنجر هذه هنايا حدا لي كونستونط هادو سون دي كونستونط دونك غتولي اون اوتر كونستونط تدخل بالاكسبونونسيال غتولي اون اوتر كونستونط دونك غيبقى هادشي خاصو يساوي كونستونط يعني دي سور 2 او كاري موان دي ار كوسينوس θ بلس ار كاري كتساوي واحد لا كونستونط سي فوا دي سور 2 او كاري بلس دي ار كوسينوس θ بلس ار كاري
هذه هي لا فورم ديال ليكواسيون اللي لقيت. غنجر هذه لهنايا ونجمع لي ار في بلاصه واحده. ار كاري فاكتور المره الاولى مضروب في 1، المره الثانيه مضروب في موان سي، حيت غادي نتشر من هنا وغنجرها هنايا، بلس ار موان ار مضروب فاش في دي كوسينوس تيتا، وهنايا فاش مضروب ملي غنجرها من هنا ثاني مضروب غتولي سي دي كوس تيتا، سي بلس سي دي كوس تيتا. اييه كتساوي هادشي كامل. اش كيساوي لي كونستونط. لي كونستونط شنو هما؟ ما عملت بها. كيساوي لي كونستونط مواياش هما هاهي سي دي سور 2 او كاري، المره الاولى مضروبه في سي، المره الثانيه مضروبه في ناقص 1. هادي لا فورم ديال لي سيرفاس. غنعاود نكتبها هنا. هنا نعمل بواحد دي كوس تيتا 1 بلس سي كتساوي دي سور 2 او كاري في سي موان 1 avec c une constante. هي ندوز لا كيسيون اللي جاي من وراها. لا كيسيون اللي جايه من وراها soit V au point M, soit EM, le vecteur champ électrostatique qui dérive des potentiels VM. يعني هذاك لو champ اللي جاي منه هذا اللي جاي من هذا البوتنسيال. on rappelle qu'en coordonnées cylindriques الجراد هو هذا. déterminer l'expression de EM. نقلب ورقه ونبدا، ولا نخلي هذه الورقه باش نبقى نشوف فيها. لا ما محتاجهاش. كيسيون 8 بغاو ليا لو شون او بوين ام. انا كنعرف ديما هو موان غراد ديال ديال في او بوين ام، يعني في السيلندريك كنعرف الغراد هو شنو هو هذا اللي عطاوه ليا دابا، هو دي دو في سور دي دو ار سويفون او ار موان. هاد الموان راه جاي على كلشي، هادشي علاش غنبقى ندير فيه موان ار دي دو في سور دي دو تيتا موان دي دو في دي دو زد او زد. هنايا او تيتا سيتا